أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق. وجعلني من لدنك سلطانا. وجعلني من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
خسارا ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.